ड्राइवर आते कि नहीं अभी नहीं लोग ये बात है। हाँ अरे वहाँ चलिए ना वहाँ डेढ़ बजे रात آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة قنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة قنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار أنا كنت راجع عن الساحل Allahu Akbar.
الناس. اللهم إني أعوذ بك اللهم إني أعوذ بك من الشر والشرك من الشر والشرك والشقاق والنفاق Thank you.